هلو هلو، أنا بوسي طه. النهاردة هنعمل مع بعض البطل اللي بيشرفنا في أي عزومة وفي أي سفرة. هنعملها بطريقة مختلفة جدا. هنعمل مع بعض النهاردة طريقة البط بطريقة كده حلوة جدا. متأكدة ان انتوا منكم كتير مش جربوها، بس بعد ما تجربوا الطريقة بتاعتي متأكدة ان انتوا مش هتبطلوا تعملوها أبدا من حلاوتها. البط ليه طرق كتير جدا مختلفة هنعمله النهاردة مع بعض، وهقول لكم كل الأسرار إن البط يطلع معاكم نضيف جدا وما يكونش فيه أي نوع من الزفارة، ودي بتكون خطوة مهمة جدا لأي حد بياكل البط علشان خاطر يستطعم البط كده بجد وهو بياكله. أنا بوسي طه، دي قناتي. لو انتوا أول مرة تشوفوني ما تنسوش تعملوا لي اشتراك للقناة وتفعلوا زر الجرس علشان خاطر يوصلكم كل وصفاتي. ويلا بينا نبدأ مع بعض الطريقة. أول حاجة لازم نغسل البط بتاعنا كويس جدا وما يكونش فيه أي شعر أو أي حاجة علشان خاطر اللي بياكل ما يتضايقش من الطريقة اللي انتوا عاملينها. تاني حاجة بقى، أنا هنا بنقع البطة بتاعتي زي ما انتوا شايفين في مية ساقعة. ما ينفعش أبدا إن هي تكون مية سخنة علشان خاطر ما تطلعش معايا زفارة للبط. فتحت بقى كده ليمونتين وقطعتهم شرايح زي ما انتوا شايفين، وهنا بقى انا بضيف المنكهات بتاعتي. ضفت قرنفل وضفت حبهان، ضفت ورق لورا، ضفت روزماري. ممكن تضيفوا اي منكهات انتوا بتحبوها او بتحبوا ان انتوا تنقعوا البطة او الفراخ فيها. بسيب البطاية بتاعتي في محلول النقع ده لمدة ساعتين. لازم تسيبوها تاخد وقتها كويس جدا في النقع علشان خاطر تطلع معاكم مظبوطة. ده كان شكلها بعد ما طلعت. بنشفها بقى كويس جدا عشان خاطر ما يكونش فيها اي ميه. بعد كده بجهز التتبيله بتاعتي. ضفت 3 معالق كبار من الصويا صوص، بنزل عليهم بمعلقه صغيره من الزعتر، نص معلقه صغيره من السبع بهارات، وربع معلقه صغيره من الجنزبيل، ربع معلقه صغيره من القرفه، وربع معلقه صغيره من الفلفل الاسود. بس كده، وبقلبهم بقى كويس جدا زي ما انتوا شايفين. متضيفوش كميه توابل كتيره علشان خاطر احنا عايزين الطعم بتاع اللحم بتاع البط يكون دايب معانا كده ويكون طعمه باين اكتر من التوابل واي خلطة تانية. بقلب بقى كل المكونات دي كده مع بعض، وكمان بيكون معايا عصير برتقالة. بجد عايزة اقول لكم ان البرتقان هنا بيودي طعم البطاية في حتة تانية خالص. بعصر برتقانة كاملة زي ما انتوا شايفين كده بالشكل ده. بنزل كل المية اللي فيها بالطريقة دي. عايزة اقول لكم ان هنا البرتقان بيديني طراوة حلوة قوي للحم بتاع البطة، وكمان بيساعد معايا في عملية التسوية. في ناس كتير جدا بتستغرب ايه ده، ازاي هنحط برتقان على البط؟ لا ما تقلقوش، انا متأكدة ان الطريقة هتعجبكم. وما تقلقوش، الطعم بتاعه مش بيبان بس بيديني تست حلو قوي. كده التتبيلة بتاعتي بتكون جاهزة. هنا بقى انا ضفت معلقة كبيرة من السمنة البلدي، ونزلت عليها بمعلقة من الزيت علشان خاطر السمنة ما تتحرقش. بشوح البطة بتاعتي في البداية. مش كتير منكم بيعمل الخطوة دي، وعارفة ان الخطوة دي جديدة عليكم. انا بشوحها علشان خاطر اطلع منها اي زفارة واكون متأكدة تماما ان هي ما فيهاش اي زفارة خالص. بشوحها على كل الجهات زي ما انتوا شايفين. بشوحها من الظهر ومن البطن ومن الجناب بحيث ان هي كلها تتشوح معايا. زي ما قلت لكم الخطوة دي مهمة لان هي بتفرق معاكم جدا في الطعم بتاع الاكل. بشوحها وبركنها على جنب، وفي نفس بقى الدهون اللي نزلت من البطاية بنزل بقى بالكبد والقوانص بتاعة البطاية بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. والنار بتكون سخنة وعالية جدا علشان خاطر ما تنزلش معايا مية. بقلبها بقى كده، شايفين لونها بيغير معايا في ثانية. ليه؟ لان النار بتاعتي بتكون سخنة. هنا بقى البطاية كمان نزلت كل الدهون بتاعتها. انا عايزة ان انا اشوح فيها كده الكبد والقوانص علشان يعلي معايا التست بتاعة البطاية. وبعد كده بصفي كمية الدهون دي تاني وبستخدمها بقى في شوربة اللسان العصفور اللي انا بعمله جنب البط. بضيف عليها بقى 1 فلفل حامي كده. لو انتوا مش بتحبوا الفلفل الحامي ممكن تضيفوا فلفل بارد زي ما انتوا حابين. واشوح فيها كده على النار لمدة دقيقتين لحد بس كده ما لونها يغير تماما. اول ما لونها يغير بقى بالشكل ده بنزل كده بنص كوباية من الرز. انا هنا استخدمت نص كوباية من الرز لبطاية كان وزنها 4 كيلو. بشوح برضو كده بقى الرز بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. زي ما عودتكم ان الرز علشان خاطر يبقى مفلفل يبقى لازم يتشوح معايا كويس جدا. والحركة دي صدقوني بتفرق معاكم جدا في الطعم وفي التست وكمان في عملية التسوية.
بعد الرز ما تشوح معايا بقى بضيف هنا ربع معلقة صغيرة من القرفة، ربع معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، وكمان ربع معلقة صغيرة من البصل البودر. أنا هنا ما حطيتش بصل صحيح فاستخدمت بصل البودر، ممكن انتوا تقطعوا بصلاية زي ما انتوا حابين. بشوحهم برضو كده بقى مع بعض لمدة دقيقتين، وبكده الرز بيكون جاهز معايا. بعد ما شوحت البطة بتاعتي كويس جدا كانت معايا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وكمان شوحت الرز. انا بضيف الرز ما بضيفلوش مية ولا اي حاجة تماما، انا بحطه زي ما هو كده، لان البط بياخد سوا في الفرن، فبالتالي الرز بيستوي جواه، وصدقوني بيبقى طالع مفلفل وخطير. بقفل بقى كده البطاية زي ما انتوا شايفين كده بعصاية الشيش تاووك، بقفلها كويس جدا علشان خاطر اكون كاتمة كويس جدا على الرز من جوه فيستوي معايا تماما. وزي ما قلتلكم الخطوة دي مهمة، لان احنا مش هنضيف اي مية للرز فهيستوي على البخار بتاع البطاية. قفلت البطة بتاعتي بقى كويس جدا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بعد كده بقى بجيب التتبيلة بتاعتي اللي احنا عملناها في بداية الفيديو، وببدأ ان انا اغلف بيها بقى كل البطاية بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. عايزة اقول لكم ان التتبيلة دي بتودي طعم البطة معاكم في حتة تانية خالص. شايفين؟ بغرقها بقى بالتتبيلة كده في كل حتة كده زي ما انتوا شايفين، ما بسيبش حتة ما يكونش فيها التتبيلة. لو انتوا وصلتوا معايا في الفيديو لحد هنا ما تنسوش تقولولي بتتابعوني منين، ما تنسوش تحطوا اللايك والكومنتات علشان اعرف ان الفيديو بتاعي وصل لكم وكمان عجبكم. ولو انتوا محتاجين اي طريقة اكتبولي في الكومنتات وانا هرد عليكم وهعملها لكم. بسخن الفرن بقى على درجة حرارة 180 علشان خاطر ادخل البطاية بتاعتي. بغلفها بقى كويس جدا كده بورق فويل وورق زبدة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، بقفل عليها كده من كل الجهات عشان اتأكد ان مفيش اي بخار هيطلع من البطاية عشان تستوي معايا كويس جدا. البطاية هتاخد منكم سوا 2.5 ل3 ساعات على حسب حجم البطة بتاعكم. بدخلها في الفرن على رف أوسط على الشبكة علشان خاطر ما تبقاش قريبة من النار، والبط مهم جدا ان هو يستوي على درجة حرارة متوسطة علشان خاطر تاكلوا احلى لحم بط ويكون دايب معاكم كويس. قفلت عليها بقى كويس جدا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بدخلها الفرن وبتطلع معايا بقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. عايزة اقول لكم بجد اللحمة بتاعة البطة دايبة دوب، وعايزة اقول لكم بجد طعمها يجنن. انا متأكدة ان انتوا لما هتجربوا الطريقة دي مش هتبطلوا تعملوها ابدا من حلاوتها. هستنى منكم بقى ان انتوا تجربوا طريقة البط دي على طريقتي وتكتبولي رأيكم في الكومنتات. لو انتوا اول مرة تشوفوني ما تنسوش تعملولي اشتراك للقناة وتفعلوا زر الجرس علشان خاطر يوصلكم كل وصفاتي. وما تنسوش دايما ان معبوسي طه دايما حلاوتها في تتبيلتها. انتظروني ان شاء الله في فيديو جديد ووصفة جديدة.